السلام عليكم، فيديو جديد في القناة فاتي ام امين. المهم غنصور لكم الجديد ديال الدي، يعني بالنسبة للبنات اللي intéressées يمشيو. انا المهم راه مشيت، راه 40 سنتيم البنات بال paquet farine، وراه ما غالياش الصراحه، راه هادشي غير promotion يعني مؤقت، فهمتوني. المهم راه 40 سنتيم ال paquet، راه ما تلقاوش بحال هاد ال promotion، حيت دابا la farine راه ولات كدير هنايا في فرنسا 1 اورو وشي حاجه، ولات غالية بزاف. والبنات اللي intéressées يمشيو، حيت راه دابا في رمضان راه تجيكم زوينة صراحه، 80 سنتيم راه ما غاليش. هنايا حطوا بعض الخضار promotion، بحال هدايا سميتو البصله هذه الطويلة هاد. هنايا حطوا البورو، يعني كما قلت لكم سميتو البورو بالفرنسي وقيلا. المهم زوين، كتقطعوه وكديروه في ال congélation وكتبقاو تعمروا به الحشوات البنات، يعني في رمضان وحتى برا رمضان زوين صراحه.